السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشكور منبر مع الحدث. أنا دائما كنتكلم تحت شعار الله الوطن الملك. حنا اليوم كنتواجدوا بالمنطقة ديال البيضاء وسكورة ولاد بن عمر اللي كتعرف العديد ديال المشاكل، الله يستر. كيكون هنا الكريساج بالليل فهاد القناة فين كنكونوا حنا دابا، هنا فين كنصوروا كيكون الكريساج، كيكون مقطع الطرقات، ما كايناش الإنارة هنا بالليل، كيكونوا دوك صحاب الدراجات النارية كيخلقوا ضرر للساكنه، مساكن كيكونوا ناعسين بالليل، الدراري هنا بالليل دايرين ضجيج، وكاين من ورانا كاينين ازبال كثير. هاد المنطقة مهمشه. حنا بغينا التدخل ديال عامل اقليم النواصر مشكور والقائده ديال رمل هلال، تحياتي لها، واعوان السلطة كاملين ديال رمل هلال والدرك الملكي المغربي والامن الوطني المغربي. اما اللي ما خدامينش هنا في هذه البلاصة في هذه المنطقة هما الجماعات ديال بوسكوره، والجماعات كاملين ما خدامينش. حنا بغينا انارة، بغينا طوارود الزبل، ما كاين حتى شي حاجة في هذه المنطقة. منطقة مهمشه منسية، جات مدرقه، ما كاينش اللي مسوق ليها. واش هاد الناس ديال الجماعات ما غيخدموش مع هاد الناس؟ هنا كنشربوا الماء ديال الواد الحار، عندنا مشكل ديال المياه دابا، حتى البوادز ديال الماء تزادوا في الحوانت، كاين غلاء الاسعار، كاين اي حاجة، احتلال حتى الملك العمومي كاين في هذه المنطقة هذه. بغينا شي زيارة تفقديه هنا، راه الناس المسؤولين يجيو يضربوا دوره هنايا. هذه المنطقة منسية. دوار فويلا تا هو كذلك خاص الجامع يتصلح، كله ريب. دوار ولاد بن عمر كاع المساجد اخويا في هاد بوسكوره واكلين الدق، المساجد راه عندها حرمات. خاص الناس هنا الوزارة ديال المساجد يجي، وزارة الاوقاف يجيو يضربوا دوره ويشوفوا المساجد. مسجد هنا، مسجد لهي، مسجد لهي، كاع المساجد واكلين الدق، كاع مخوشفين، الروبينيات ما كاينينش، الناس اللي بغاو يتوضاو ما كيلقاوش فين يتوضاو، بيوت الله واكلين الدق الخوت. السبيطار حاله كارثية، ماشي غير هذا، كاين واحد هنا وواحدة زبالة، لا مشيتي راه ما كاينش اللي يتسوق ليه، لا طبيب لا فرمليات لا حتى واحد، تما ما كاينش بعدا كاع، كاين طبيب واحد، طبيب واحد باش غيداوي، كيخدم ساعة ديال المكانة ولا ما يخدم. ولا بغيتي زيادة على هادشي، لا بغيتي تدخل عندو خاصك الدار مع ال sécurité، ال sécurité ديك النهار انا عطاوني دقه كيضربوا فيا. السبيطارات ولاو كيجريو علينا منهم، هذاك اللي غيخيط ليا ما بغاش يعطيني شهادة طبية. الدرك الملكي تحياتي لهم من هذا المنبر، الله يرحم لهم الوالدين، والامن الوطني كذلك. انا واحله مع السيكوريتيات، ما عندكش niveau صاحبي وكدوي معايا. انا راه كندوي على المجتمع، كندوي على البيئة، وانت اش كدوي؟ هنا كاين مقطع ديال السكك الحديدية، منين غادي يقطعوا الدراري اللي غيمشيو للمدرسة من هنا نيت؟ راه غيضرب شي واحد ال train هنا، القنطرة كلها مكفسه، الطريق ما كايناش، حتى كتشوف بالعين المجردة شتي كلشي الازبال. وهاد المنطقة هادي كتعرف زيادة وغلاء الاسعار بزاف في اللحوم. اي واحد هنا خاص المراقبين بعدا يجيو يضربوا دورات، مراقبين نزيهين يجيو يضربوا، يدخلوا للمحلات اللي كيبيعوا ال périmé، اللي كيقتلوا في عباد الله، كرواسه موسخه. هادشي كنقول لك حقيقي. والزيادة غلاء الاسعار، والحوانت عندهم كاع موسخين، المحلبات صار لك القهاوي غاليين. القهوة دايرة هنا 12 درهم اصاحبي، القهوة خاصها تكون ب 6 دراهم 7 8. بنادم مسكين واكل الدق، الشباب ما لاقيش فاش يخدم. فاش غادي يخدم هاد الشباب هذا؟ طوبيسات اخويا في هاد البلاصة راه ما كاينينش. حنا بغينا طوبيس يجي من الاندلس، يجي من هنا، يجي الاقامة البيضاء، يجي البوليكوما، يدوروا الشراقه، العطور، الطوبيسات ديال الالزا. تحياتي لهاد الشركة. حتى الطاكسيات غاليين، طاكسيات مواليهم قتاله، دوي معاه راه ما غاديش تركب اقل من 15 درهم بالليل، والله لا ركبتي وتنفخ عليك. حنا ما بغيناش، بغينا نحدوا من الظاهرة ديال الطاكسيات. خاص taxi driver يكون هنا في هذه المنطقة، وكوزيدونا طوبيسات طوبيسات طوبيسات، وبغينا ترامواي يكمل، وخاص جرادي، خاص منتزهات، خاص مياه، خاص بولات. مشكور منبر مع الحدث دائما تحت شعار الله الوطن الملك. تحياتي خويا.